كنت طالبة إن كل شي يكون زين إن شاء الله، والأحوال ديالكم تكون كلها بخير. مهم كنت ضبحيتي تعطلت بزاف هاد الشهر هذا، وكان لي فيديو ديالو طويلين صراحة، ولكن حاولت ما أمكن أني نقسمو. لابارتي الأولى قسمتها على دو فيديو، لابارتي ديال سبرماتوجينيز، وهادي غادي نحاول نختصر فيها بزاف متكونش طويلة. سي كان بلا حتى غادي نقسمها على زوج. المهم غادي نبداو على بركة الله. بلا ديفينيسيون ديال لافوجينيز. لافوجينيز حنا كنعرفو انها يعني كتكون هي التبييض، عملية التبييض اولا تكوين البويضات بكل بساطة. alors l'ovogenèse c'est un processus biologique discontinu aboutissant à la formation d'un gamète femelle mature apte à donner par fécondation la cellule œuf qui se nomme l'ovocyte 2 ou l'ovule. هاد لافوجينيز هادي هي مجموعة من لي بروسيسوس، مجموعة من المراحل أو نقدر نقولو عليها عمليات بيولوجية كتوقع عند الكائن الحي. مثلا غادي ناخدو كمثال أبسط الإنسان كتوقع عنده لافوجينيز لا سبرماتوجينيز. لا سبرماتوجينيز كما قلنا أنها خاصة بلي مال فقط، و لافوجينيز عندها علاقة غير بلو فيميل. هاد لي بروسيسوس هاد لافوجينيز هادي كتكون متقطعة، يعني ماشي مستمرة، لا كتكون متقطعة. ابخي غادي نعرفو علاش متقطعة، وكتهدف لينا اولا كتأدي لتشكل الامشاج الانثوية. يعني من الاساسيات ديالها، من النتيجة يعني المباشرة ديال هاد لافوجينيز هادي كتكون هي لا فورماسيون دي غاميت فيميل، تكون الامشاج الانثوية. ولكن ماشي الامشاج الانثوية عادية ونسكتو، لا، وانما الناضجة، يعني ديك الامشاج الانثوية اللي كتكون كملات النمو ديالها، المراحل ديال النمو ديالها كاملين باش تصبح جاهزة، يعني واجدة وصالحة للإخصاب. يعني قد يوقع على مستواها الإخصاب والتكيف معه، يعني التفاعل معه على مستوى البيضة. يعني هذا الإخصاب كيوقع علينا على مستوى البيضة، واللي كنسميوه اولا كنسميوه عاوتاني البويضة زوج، حيتاش كتكون عندنا ديجا ان اوفوسيت ان هي اللي كتعطينا لا فورماسيون ديال اوفوسيت زوج، وهاد لوفوسيت زوج نقدروا نقولوا عليها اوفول، يعني بويضة. هاد لوفوسيت زوج chez l'homme يعني cet ovocyte 2 chez l'homme dans sa forme la plus mature est la plus grande cellule de l'organisme, mesurant entre 110 et 120 micromètres. alors يعني هاد لوفوسيت هاد البويضة راها بالنسبة للإنسان اللي خديناه كمثال راها أكبر خلية فيه، حيتاش كنعرفو أن أي جسم ديال كائن حي متكون من مجموعة من الخلايا، ولكن بالنسبة للإنسان كيكونوا خلايا صغارين، وكاين أي خلية كتكون صغيرة. غير هو بالنسبة للإنسان كما قلت أن هاد الخلية هاد البويضة هاد لوفوسيت 2 كتكون أكبر خلية ممكن نلقاوها في الجسم ديال الإنسان، وكتكون أكثر نضج، يعني هي الوحيدة اللي كنتلقاوها مكملة النضج ديالها وواصلة لواحد المرحلة عالية في النضج ديالها. هاد لوفوجينيز commence dans les ébauches embryonnaires des futurs ovaires et se termine théoriquement peu après la fécondation avec explosion de deuxième globule polaire. يعني هاد التبييض هاد العمليات البيولوجية اللي كتعطينا التكون ديال البويضات كتبدا لينا فيما يسمى بالمسودات الجنينية المبيضية. يعني في المبيض كيكونوا عندنا بحال مقصورات اللي كنسميوهم مسودات جنينية للمبيض المستقبلي. يعني فاش المبيض كتدخل ليه من بعد كيتسمى مبيض مستقبلي، وتنتهي يعني كتنتهي نظريا se termine théoriquement من بعد واحد الفترة صغيرة من الإخصاب. يعني أبخي
هاد العملية ديال التبييض كتبدا قبل من الإخصاب، كيوقع ليها الإخصاب وأبخي غير بفترة قليلة، يعني ما كتبقاش بزاف ديال الوقت، داكشي علاش كنسميوها متقطعة. هنا غادي نرجعو لهاد ديسكونتينيو، يعني كتحبس من بعد فترة مدة قصيرة من بعد الإخصاب، وكينتج عليها تنشيط كريات الدم القطبية. هاد تنشيط الكريات الدم القطبية كيوقع عند لي ترومب دو فالوب، عند النساء، يعني عند لي فيميل. حيتاش حنا كنهضروا على المبيض وداكشي، كناخدو النساء بصفة عامة، حيت اصلا من الديبار خدينا لهم كمثال ابسط. عندنا لاباري جينيتال فيميل، غادي ننتقلوا لبارتي اخرى. لاباري جينيتال فيمينا، الأعضاء التناسلية الأنثوية. هاد الأعضاء ما كتكونش فيهم غير حاجة وحدة، ما كيكونوش عبارة عن عضو واحد، وإنما واخا أنه عضو واحد مي أنه كيتكون بليزيغ شوز اللي هما إسونسيال. ألوغ لاباري جينيتال فيمينا كومبورت، يعني كتحتوي لي دو اوفير droit et gauche، يعني المبيضين الأيسر والأيمن، لي دو ترومب droit et gauche. هاد لي دو ترومب peuvent être divisés en 4 segments، يعني كنلقاو فيهم 4 ديال الأقسام. هاد لي دو ترومب هو نفسهم اللي هضرت عليهم هنايا، اللي هما قناتي فالوب اولا انابيب فالوب. الوغ غادي ندوزو لي 4 سيغمون دو ترومب هادو. هاد لي 4 سيغمون اللي هضرنا عليهم هنايا كنلقاو l'utérus. هاد l'utérus s'agit d'un organe creux, impair et médian dans lequel on distingue le col utérin, le vagin et le vulve. l'utérus يعني الرحم. هذا الرحم يؤدي إلى تهييج العضو المجوف والغريب والمتوسط. كيكون عندنا واحد العضو غريب نوعا ما، متوسط، وكيكون مجوف يعني داخلي بزاف، كيتهيج داخل يعني عن طريق الرحم، يعني كيكون اصلا في الرحم. كنميزو فيه le col utérin qui correspond à la partie la plus étroite et qui s'ouvre sur le vagin عفوا. هاد le col utérin يعني عنق الرحم يكون متطابق مع الجزء المغلق واللي كيتفتح على المهبل، والذي يفتح على المهبل. غادي ندوزو لو فاجان. قلنا ان لو كول utérin هو عنق الرحم. le vagin conduit impair et médian masculeux membraneux qui va du le col de l'utérus de la vulve. le vagin هو المهبل، يعني المهبل كيكون عبارة عن خط متوسط غريب غشائي عضلي يمتد من عنق الرحم إلى القناة. La vulve correspond aux organes génitaux externes féminins، يعني الفولف هو الفرج، كتكون مجموعة من يتوافق مع الأعضاء التناسلية الخارجية للأنثى. ألوغ قلنا أن لاباغي جينيتال فيمينا كيكون فيها 2 اوفير et 2 ترومب. هاد لي 2 ترومب كنلقاو فيهم l'utérus اللي هو الرحم، اللي على مستوى كيتم تهييج العضو المجوف، واللي كنميزو فيه هو الآخر ما بين لو كول utérin أي عنق الرحم مطابق للجزء المغلق والذي يفتح على المهبل. لو فاجin هو المهبل conduit impair et médian musculo-membraneuse qui va du col de l'utérus de la vulve، يعني كيكون خط
غشائي عضلي يمتد من عنق الرحم إلى الفرج. La vulve correspond au organe génital externe féminin، يعني الفرج اللي كيتوافق لنا مع الأعضاء التناسلية الخارجية للأنثى. غادي ندوزو هنايا لي زوفير و لي غوناد féminin، أي الغدة التناسلية أو المبيض. sont des organes en forme d'amande. Elles montrent en coupe sagittale de zones convergentes vers le hile ovarien. يعني أن هاد المبيض أو الغدة التناسلية هما عبارة عن أعضاء على شكل لوزة، يعني كتكون أعضاء لوزوية الشكل، كيكون فيها مقطع سهمي لمنطقتين تتقاربتان نحو نقيض المبيض. يعني كيكون فيها دو زون كيتقاربوا عند لو هيل اوفاريان، يعني نقيض المبيض. هاد لي زوفير كيكون عندهم الشكل ديال اللوزه. غادي نمشيو نشوفو شنو هما يعني لي دو زون ديالنا اللي قلنا ان كيتكون منهم لوفير et les gonades féminins. عندنا لا زون كورتيكال او كورتكس، المنطقة يعني المنطقة القشرية نقدر نسميوها، يعني كتكون بحال الخارجية ديال لوفير. الابيس اسويتي اون بيريفيري، يعني كتكون سميكة، كتكون ابيس وكتكون في الاطراف ديال المبيض ديال لوفير، كتكون في الاطراف ديالو. Elle comporte de l'extérieur vers l'intérieur، يعني كتكون من الداخل للخارج من l'épithélium ovarien, l'albugénie ovarien et un stroma cortical. L'épithélium ovarien, c'est un épithélium cubique simple reposant sur une membrane basale. l'épithélium ovarien يعني ظهارة المبيض. هاد الظهارة ديال المبيض كتكون على شكل مكعب بسيطة، كتعتمد على الغشاء القاعدي ديال المبيض. l'albugénie ovarien يعني مبيضية. الالبوجيني يعني مبيضية. كيكون عبارة عن ممبران كونجونكتيف. هاد الالبوجيني اوفاريان هي غير واحد الممبران كونجونكتيف، غشاء نظامي. كتكون عندنا ستروما كورتيكال qui se forme de cellules aspect fibroplastique et de fibres conjonctives. الستروما كورتيكال القشري اللي كيتكون من الخلايا الليفية les cellules d'aspect fibroplastique et de fibres conjonctives، يعني الألياف الملتهبة. La deuxième zone c'est la zone médulaire ou le médula، يعني منطقة النخاع. هاد منطقة النخاع elle occupe la partie centrale de l'ovaire et il est composé de tissus conjonctifs lâches contenant des vaisseaux sanguins et des vaisseaux lymphatiques et des nerfs. يعني أن هاد منطقة النخاع هادي كتكون في الجزء المركزي ديال المبيض، كتكون هي المركز، يعني في وسط المركز ديال المبيض اللي كتكون من نسيج ضام رخو. يعني كيكون عندها واحد النسيج ضام ليها، كيكون رخو وكيحتوي، كتكون فيه كنلقاو فيه الأوعية الدموية وأعصاب لمفاوية. يعني كنلقاو فيه، نقدروا نقولوا أنه ممكن ليه يتهيج، حيتاش كنلقاو فيه الأعصاب اللمفاوية والأوعية الدموية، يعني كتكون عنده واحد الحاسة. دابا غادي ندوزو لو ديغيلمون دو لوفوجينيز. سيرومون دوفوجينيز كومبورت 3 فاز، كتكون غير 3 المراحل. باغ كونط السبرماتوجينيز
حنا قلنا ان سبرماتوجينيز فيها 4 ديال لي فاز، 4 ديال المراحل اللي هي مولتيبليكاسيون، كرواسونس، ماتوراسيون اي ديتيرميناسيون. جو بونس ما قلتش عليها. ديفرونسياسيون هي هادي كيكون فيها لا ديفيرونسياسيون، ولكن في الجينيز عندنا غير 3 ديال لي فاز اللي كنقتص يعني كنركزوا على الملتيبليكاسيون، accroissement et maturation. Par contre, la spermatogenèse. غادي نبداو هنايا la phase de multiplication. La phase de multiplication, elle intéresse les ovogénies des cellules souches diploïdes. Les ovogénies sont des cellules souches diploïdes. يعني البيض كتهتم بالبيضات ديال الانثى، يعني كتكون هي خلايا جذعيه ثنائيه الصيغه الصبغيه، كيكون عندها دوزين. هاد لي زوفوجيني اللي نفهموا فيها ان دي سيلول سوش ديبلوي. La multiplication caractérise par une succession de mitoses qui va aboutir à la formation de l'ovocyte 1 ou bien l'ovocyte primaire. يعني ان هاد لا فاز دو ملتيبليكاسيون كتميز لينا بمجموعه من التخفيضات اللي كتؤدي لتكوين البويضات الاوليه. يعني انها كتكون فيها واحد الميتوز كيكونوا فيها انقسامات واختزالات الدي ان للصيغه الصبغيه باش تعطينا ان d'autres ovocytes. Les ovogénies sont observés dans la zone corticale de l'ovaire membranaire sous une forme sphérique et de taille petite. هاد البيضات هاد لي زوفوجيني كيكونوا في المنطقة القشرية. لاحظ هاد العلماء اللي داروا هاد الابحاث وهاد الشيء كامل، لاحظوا ان هاد البويضات كتكون في المنطقة القشرية للمبيض الجنيني بطبيعة الحال اوفاريان، وكيكونوا عندهم شكل كروي وصغير، يعني كيكونوا صغارين، كروي الشكل وصغارين. sont digérants pour la plupart vers le 7e mois de la vie intra-utérine. يعني هاد البيضات هادو كيكون التطوير ديالهم ديجينيراسيون ديالهم من اغلبيه، يعني في الغالب كاع في الشهر السابع من الحياه داخل الرحم، تما كيكون التطوير ديالهم كيكملوا التطوير ديالهم باش يعني كيصلحوا كيرجعوا صالحين للاخصاب داكشي. alors comme résumé, les ovogénies donnant des ovocytes 1 هاد les ovocytes 1 كيكونوا diploïdes avec un double quantité d'ADN sont des cellules plus grandes qui immédiatement après leur formation. يعني ان هاد البيضات هادو اللي بدينا عليهم في الهضره في الاول كيعطيو لينا بويضات ثنائي الصيغه الصبغيه عندهم كميه ADN مضاعفه. هاد البويضات هادو عباره عن خلايا اللي كتكبر مباشره من بعد التكون ديالها. اون فوا كتكون لينا وكتنتج لينا كتبدا كتكبر. فهمتوا؟ هاد لي زوفوجيني هادو ولا هاد لي سيلول ou bien les ovocytes اللي تنتجوا لينا s'entourant de cellules folliculaires et d'une membrane périphérique qui les sépare du reste du stroma ovarien, l'ensemble désignant le follicule primordial. يعني ان هاد لي زوفوسيت اولا هاد البيضات اللي يتعطاو لينا واللي قلنا انهم اون فوا كيتنتجوا كيبداو كيكبروا، كيديروا واحد الاحاطه لنفسهم، يعني يحيطون انفسهم، كيديروا بحال واحد الجدار على رؤوسهم على بعضهم بخلايا كنسميوها لي سيلول فوليكولار او الخلايا المساميه. هاد الخلايا المساميه
كتكون مرافقة بخلايا الغشاء المحيطي، خلايا ديال الممبران بيريفيريك اللي كيقوموا بالفصل ديالهم عن بقية الستروما ديال المبيض. هاد المبيض كيكون عنده واحد الستروما ديالو، وهاد لي سيلول فوليكولار الخلايا النسمية او الممبران بيريفيريك اي الغشاء المحيطي كيخدموا على الفصل ما بين لي زوفوسيت 1 او الباقي ستروما اوفاريان، يعني كيعزلوهم، كيديروا العزل بيناتهم. هادشي اللي كيؤدي لتعطيل الجريب البدائي. l'ensemble désigne le follicule primordial، يعني كيكون غادي يتكون لينا واحد الجريب بدائي فاش كيتم الفصل ديال هاد لي سيلول فوليكولار، عفوا هاد لي زوفوسيت 1 كيتم الفصل ديالهم على لو ريست دو ستروما، كيتم التعطيل ديال الجريب البدائي. هاد لي زوفوسيت 1 دوبلون لور كاباسيتي d'ADN، كيخليو الصيغه السبغيه ديالهم ديما كتبقى لينا 2 n، ولكن هاد لي زوفوسيت 1 كيهدفوا انهم يزيدوا يضاعفوا كميه الADN ديالهم، كميه الحمض النووي ديالهم من 2 q ADN ل 4 q ADN باش يديروا لا ميوز ويحافظوا على نفس الصيغه يعني نفس الكميه المضاعفه من ADN العاديه اللي هي 2 q ADN. كيحولوا هاد 2 q ADN ل 4 q ADN باش فاش يديروا الاختزال يعني لا ميوز وتقسم لينا هاد 4 q ADN ترجع لينا 2 q ADN، يعني كتكون باقه متضاعفه، باقه كبيره، ما كتكونش غير q. doublons leur capacité d'ADN et amorçons la première division يعني de ميوز، يعني كيبداو من بعد ما كيضاعفوا الحمض النووي ديالهم كيبداو في التقسيم الاول من الانقسام الاختزالي. حنا كنعرفوا ان الانقسام الاختزالي كيكون فيه 2 انقسام تعادلي والانقسام المنصف. كيبداو البروميير ديفيزيون ديالهم من لا ميوز laquelle se bloque au stade de prophase 1، يعني ان هاد الانقسام الاول كيتم التعليق ديالو، كيتحبس او كيتبلوكا في البروفاز الاولى. après l'ovocyte 1 entre dans un état quiescent dans lequel il peut demeurer pendant de nombreuses années. يعني من بعد ان فاش كيتبلوكا لينا هاد البروميير ديفيزيون هذا، سمحوا لي راه شاده التليفون بيدي داكشي، فاش هاد لا بروميير ديفيزيون يعني قلنا ان لوفوسيت 1 كتدخل في لي بروميير ديفيزيون ميوز، كتبدا في الانقسامات ديالها، ولكن هاد الانقسام هذا كيبلوكا ليها فاش توصل للبروفاز الاولى. في البروفاز الاولى ما كيدوزهاش تما، كيتبلوكا ليها. هادشي علاش كتنوض هاد البويضات الاولى هاد لوفوسيت 1 وكتدخل لينا في حاله راحه ولا في حاله كمون باش تبقى مده طويله. يعني هاد الحاله ديال الراحه هادي كتخليها انها تبقى مده طويله، يعني كتبقى محفوظه كما كنقولوا. à l'issue de cette phase de multiplication, la phase de naissance, se trouve constitué un stock non renouvelable de focytes A, connu chacun dans un follicule primordial. يعني على fin ديال هاد المرحلة هادي كيتكون لنا منتوج اولا مخزون، عفوا كيرجع عندنا واحد المخزون كبير اولا غير متجدد، كيكون عندنا مخزون محدد من البويضه واحد. يعني هاد البويضه 1 كيرجع عندنا واحد المخزون منها اللي ما نقدوش نديرو ليه التجديد، واللي كيكون موجود في مخزون في الجريب البدائي. الجريب البدائي كيدير لنا التخزين ديال لوفوسيت 1 ابري لا فاز دو ماكوز، يعني كيخزن لينا البويضات الاولى من بعد ما كتدخل لينا في حاله الراحه ديالها. غادي ندوزو لا دوزيام فاز دو déroulement de l'ovogenèse.
غادي نلقاو la phase de accroissance qui se caractérise par une augmentation très importante de taille de cellules de l'ovocyte A. l'accroissement كيوقع فيها خلالها واحد التضاعف في لاطاي ديال لوفوسيت ان. لاطاي ديال لوفوسيت ان كتزيد تكبر بزاف حيت ديالها. هاد لاكرواسونس هادي c'est très longue et ne s'achève qu'au moment de la maturation du follicule est constitué en des synthèses d'ARN et de protéines. يعني هاد لا فاز دا كرواسونس، هاد المرحله ديال النمو هادي كتكون طويله بزاف، كتكون طويله وما كتكمل حتى كيكون عندنا واحد النضج تام، كيولينا واحد النضج تام ديال الجريب البدائي دو فوليكول، كيكون عندنا لا ماتوراسيون دو فوليكول او كيتم عليها تشكل الARN. كيرجع عندنا الARN الربي والARN ريبوزي الحمض الريبوزي والبروتينات كيكونوا لنا لي بروتيين في هذه المرحله هذه. cette phase c'est constituée des synthèses d'ARN et de protéines qui jouent un rôle capital lors de la fécondation et pendant les premiers stades de développement embryonnaire. يعني هاد الARN هذا وهاد لي بروتيين هادو اللي تكونوا لينا في هاد الفاز هادي كيلعبوا واحد الدور رئيسي خلال الإخصاب. قلنا ان هاد الARN هذا افيك لي بروتيين اللي تكونوا لينا في هاد لافاز كيكون عندهم دور رئيسي بزاف اسونسيال في لا فونداسيون و ديفلوبمون امبريون، يعني في الإخصاب. خلال الإخصاب كيكون عندهم الدور، وكذلك في المراحل الأولى من تطور الجنين كيلعبوا دور مهم بزاف. كنعرفوا ان الARN هو ناقل بالنسبه فاش كيكون عندنا نقل الموردات والاحماض الامينيه اللي كيكونوا الاحماض الامينيه هما الاساسيه ديال البروتين وما الى ذلك. لي فوليكول برومورديو اللي هضرنا عليهم هنايا اللي كيحتويو لينا على المخزون ديال لي زوفوسيت ان ابري لا فاز. يعني فاش كتكون لينا لوفوسيت ان كتدخل في حاله راحه كيوقع لنا واحد ستوك داخل هاد لي فوليكول بريمورديال اللي سميناهم بالجريب البدائي. هاد لي فوليكول بريمورديو aussi que l'ovocyte 1 qu'ils contiennent régressant en grand nombre entre la naissance de la puberté. يعني هاد الجريبات البدائيه والبويضات، يعني مع البويضات الاولى كيحتويو على تراجع كبير بين الولاده والبلوغ. يعني فاش كتوقع الولاده كيكون عندنا برومييرمون لا فيكونداسيون الاخصاب، من بعدها كتكون واحد المده كتوقع الولاده كيفصلها واحد المده تاني على البلوغ. فهاد المده اللي كتفصل ما بين الولاده والبلوغ كيكون عندنا واحد التراجع، واحد النقص كبير في الاعداد الجريبات البدائيه والبويضات واحد. يعني كيبدا داك العدد الكبير والهائل اللي كان عندنا منهم في الفتره ديال الاخصاب كيبدا كينقص من الولاده حتى البلوغ. les ovocytes de premier ordre، يعني البويضات الأولية ne terminent pas leur première division de méiose، ما كيكملوش الانقسام الاختزالي ديالهم avant l'âge de puberté. يعني ما كيكملوش، يعني هاد البويضات هادو كيدخلوا، قلنا انها كتدخل في انقسام اختزالي، في انقسامات اختزاليه، ولكن ما كتكملهاش قبل سن البلوغ. ما كتقدش تكمل
الانقسام ديالها الاختزالي قبل ما يحدث البلوغ du fait d'un inhibiteur de la méiose qui s'appelle l'OMI sécrété par les cellules folliculaires. يعني بسبب هاد البويضات ما كتكملش الانقسام الاختزالي ديالها بسبب واحد المثبت الانقسام الاختزالي اللي كيسميوه الOMI اللي كيتفرز من طرف الخلايا الجريبية. الخلايا الجريبية لي فوليكول لي سيلي فوليكولار كتفرز لينا واحد السائل سميتو الOMI. هاد الOMI كيكون عبارة عن مثبت الانقسام الاختزالي كيؤدي للتوقيف ديالو يعني، وداكشي علاش البويضات ما كتكملش الانقسامات الاختزالية ديالها نهائيا قبل البلوغ. ندوزو la phase de maturation ou la مرحلة النضج que chaque cycle varie entre la puberté et la ménopause au moment de l'ovulation كيكون عندنا une explosion des gamètes par un follicule primaire parvenu à maturité. يعني أنه كل دورة مبيض واحدة من سن البلوغ وانقطاع الطمث وقت الإباضة كيكون دورة المبيض كتكون من سن البلوغ من لا بيبرتي حتى المينوبوز يعني حتى انقطاع الطمث اولا العقم فاش كتنتهي الإباضة. هنايا البويضة واحد كتكمل باش تعطينا بويضة زوج وكينتج عليها واحد الانبعاث ديال واحد الجسم قطبي اولي. باش نشرحو مزيان دورة المبيض قلنا ان هنايا كل سيكل اوفاريان يعني كل دورة مبيضية كتكون ما بين لا بيبرتي والمينوبوز او مومون دو لوفيلاسيون يعني كتكون ما بين البلوغ والانقطاع الطمث اولا العقم خلال الإباضة. فهاد المرحلة هذه كتكون واحد l'explosion دي gamètes par des follicules primaires parvenus de maturité يعني كيكون واحد الانفجار على واحد كيفاش نقول لها بحال شي حاجه كنطلقوها اكثر من القياس، واحد المبالغه في انتاج الامشاج من طرف الخلايا الجريبيه الاوليه لي فوليكول بريمير باش يديروا النضج ديالو. فهاد هادي قلنا ان لوفوسيت ا كي il y a un deuxième 4 ADN ثنائية الصيغة السرية ومضاعفة كمية الADN من 2Q ل 4Q achève la première division et donne un ovocyte زوج. يعني كتكمل الانقسام الاول ديالها من بعد ما كيوقع داك l'explosion دي gamètes par les follicules primaires. لوفوسيت واحد كتكمل ديفيزيون ديالها باش تعطينا اوفوسيت زوج. باش تعطي اوفوسيت زوج ولكن عندها غير ان كروموزوم يعني احادية الصيغة السرية avec 2Q ADN. هاي اللي لكم قبيله انها كتضاعف الADN ديالها باش فاش دير الميوس تبقى ليه 2Q وماشي غير كي وحده، يعني كترجع ثنائية أحادية الصيغة السرية أوفوسيت زوج أحادية الصيغة السرية وعندها 2Q من ADN avec émission du premier globule polaire يعني مع انبعاث الجسم القطبي الأولي ان globule polaire كيرجع عندنا واحد globule polaire. Cette division est inégale car le cycle 2 garde la totalité de ce cytoplasme. يعني الانقسام هذا ما كيكونش عادل ما كيكونش متساوي حيتاش البويضة زوج باقي عندها السيتوبلازم كامل ما وقعوش ليه ديفيزيون.
ما تلاشات منه حتى شي حاجه من السيتوبلازم هذا. اما لا دوزيام ديفيزيون ديال الميوز كي كومونس، يعني لا دوزيام ديفيزيون ديال الميوز هذه اللي كدير دابا لوفوسيت زوج غادي تبدا، ولكن غادي تبلوكا. مي لا دوزيام ديفيزيون دو ميوز كومونس مي لو بروسيسوس سو بلوكي encore une fois en métaphase de deuxième division. يعني ان واخا لوفوسيت زوج كتبدا وهي واضحه ليا بزاف حيتاش راني شاده غير بيدي